ليه منتخب مصر اختفى قدام السنغال؟ وليه الهزيمه دي كانت متوقعه اكتر ما هي مفاجئه؟ اول ما الماتش بدا يا ابو الكباتن وحسام عبد المجيد اخد انذار، انا قلت كده بسم الله بدانا نهيس، توتر من بدري، وبعدها على طول كولوبالي بياخد انذار وبيخرج مصاب في الدقيقه 20. قلت كده الدنيا بدات تظبط شويه، انما اللي اتصدمت منه استحواذ سنغالي كامل ومصر بتفقد الكره بسرعه، مفيش هجمه صح، مفيش خطوره، وشوط اول بيخلص 0-0، لكن الاداء مقلق. ونبدا الشوط الثاني وفي الدقيقه 78 ومن ما بين كل لاعبي السنغال ساديو ماني هو اللي يجيب الهدف. بص يا ابو الكباتن خليني اكلمك بصراحه، الحقيقه المؤلمه ان السنغال كانت افضل وكانت تستحق الفوز بامان، هجوم دفاع وخط وسط كانوا افضل مننا في كل حاجه، وصلاح ومرموش ما كانوش موجودين، هتقول لي لعيب فيهم او ممكن خطه ناجحه من السنغال. مصر ما كانتش عارفه ولا تمسك الكوره ولا تستحوذ ولا حتى نباصي ولا نطلع باي هجمه. الخلاصه يا ابو الكباتن الهزيمه مستحقه، ولكن مش عيب ان احنا نخسر، العيب اننا ما نتعلمش من اخطائنا. للاسف الرحله بتقف هنا ومصر بتودع الكام من نص النهائي، لكن البناء لكاس العالم لازم يبدا من دلوقتي. فانت يا ابو الكباتن عاوزك تقول لي رايك، هل خساره منتخب مصر فعلا مستحقه ولا لا؟